السلام عليكم، مرحبا بكم معايا une autre fois في ma chaîne My Space مساحتي. معكم اسماء. اليوم جيتكم فيديو جديده، مانيش رايحة نطول بزاف في المقدمة parce que la vidéo déjà راهي طويلة. En tout cas البنات، كما شفتوا في le titre، هذا الفيديو راح نوري لكم فيها الحوايج تاع الدار اللي درتهم معايا في الجهاز، بيجامات ولا هكا حوايج نقدروا نلبسوهم في الدار. ما درت لكمش فيها الجبات، ان شاء الله الجبب ندير لهم vidéo spéciale. Alors نبدا مع البيجامه الاولانية كامل. هذه هي، يعجبني بزاف بزاف هذا ال style تاع البيجامات. Voilà كيفاش جاية، ماشي satin parce que كاين بزاف اللي يشوفوها في les photos تبان لهم ساتان، ماشي ساتان. يعجبوني بزاف في الساتان ثاني. اني نستنى le site Shein يفتح نشري من عندهم، sinon هنا في الجزائر شوية قلال هاد البيجامات تاع ال satin. ما عجبوني des modèles بزاف في le site Shein، غير يفتح ونشريهم ان شاء الله نوريهم لكم. Voilà كيفاش جاية. Bon هاد البيجامه الاولى وهذه ال deuxième، هذه تاع كبيشو اللي كنت وريتها لكم في فيديو تاع المشتريات تاعي، les deux شريتهم من عند بوتيك سيدرا. هاد المرة نخلي لكم le lien تاعهم في la barre d'infos، ما تخمموش. بيجامه troisième، هذه ال bleu nuit، كنت شريتها الصيف اللي فات. خرجوا كانوا دايرين حاله معمرين في كامل الحوانت، ما كاش حانوت ما عندهمش. هادو اللي فيهم هاد les pompons صغيورين هكا في les côtés. Le haut تاعها جاي طويل، alors جاية مستورة، القماش تاعها بارد وشباب، ولتحت voilà كيفاش جايين رجليها. تحبوا تلبسوا هذاك le haut زعما غوبه هكا تكون قصيرة تجي شابه، sinon مع السروال تاعها هكا بيجاما مستورة كي تحبوا تلبسوا مستور. بيجاما واحدة اخرى، هاد البيجاما شريتها من عند بوتيك واحدة اخرى، ماشي بوتيك سيدرا، كيف كيف en ligne. نخلي لكم ال lien تاعو لتحت في la barre d'infos، بوتيك ايلا. Voilà كيفاش جاية بزاف شابه. Voilà السروال تاعها، هاد كيفاش يقولوا، هاد الرشمه هذه اللي راهي في السروال كاينه الفوقه ثاني. Voilà قماشها مليح شباب. هذه normalement دير 130 الف ولا 120 الف هكا، 120 130. كاين هاد le haut هذا كنت شريته وحده، جاي في ال gris، كي تلبس يجي بزاف بزاف شباب هكا impossible تقدروا تشوفوه. هو يجي large ويجي هكا يتلبس طايح، يجي بزاف شباب. شريته وحده هكا ما يبانش، mais كي تلبس يبان هايل. ان شاء الله نقدر نوريه لكم ملبوس. و كنت شريت له هاد ال fuseau هذا من le site Shein، جاي presque كيما هو، كي شفتو شبه له شريته له. Le haut شريته 60000 ولا 50000. Voilà fuseau كيفاش جاي élastique، القماش تاعو شوية حسيتو نيلون كلي ما عجبنيش بزاف صراحة، mais بصح شباب مليح لل sport، ال sport هايل. Sinon سخون بزاف. وهكا جايين يتوالمو بزاف ولاو يبانو بيجاما. كاين تاني البنات هاد البيجاما هادي كنت لبسها واحد deux fois ولا trois fois كامل عجبتهم وقالوا لي جاتك بزاف شابه وخبيها. Alors خبيتها، قماشها جاي بارد شباب بزاف. هذه كنت شريتها 200 الف ولا 220 الف، mais صح تسهل دراهمها parce que قماشها روعه يهبل. كنت وريت لكم بيجامات كامل اللي جايين بسروال، دوكا بيجامات اللي جايين pantacourt. Voilà كيفاش جاية pantacourt تاعها، la couleur ال vert هذيك راهي جاية في le haut تاعها. قماشها كيما قلت لكم بزاف شباب بارد تاع صيف هايل. كاين ثاني هاد البيجامه تاع فايبر، هذه اني غير اني هابله وين تنلبسها دوك تصغر عليا وما نلبسهاش. شحال عندي ملي شريتها مزية كانت كبيرة عليا بزاف شابه. شوف pantacourt تاعها واش فيه. Voilà لازم نلقى وحده كيما هي تكون يوتيوب ماشي فايبر. كاين ثاني هاد البيجامه شريتها مع هذيك تاع فايبر. Bon ماشي انا شريتها، شروها لي في الدار les deux، ماشي انا شريتهم. Même هذه يجي معاها pantacourt في ال bleu nuit. هاد الفيديو spécialement ال Happy DZ Girls، هكا ما تقلقيش كي تشوفي les couleurs راهم معمرين في هاد la vidéo. متعي عينيك. كاين هاد الشورت الثاني البنات تاع الجين، هذا كانت جابتهولي صاحبتي. Le prix ما على باليش، ما شريتوش كامل من الجزائر. Voilà كيفاش جاي، هذا بزاف بزاف يعجبني بزاف شباب. كاين même هاد ال short jean تاني. Voilà، هذا شريتو Missonnier 50,000 normalement، 50,000 Missonnier. Missonnier دايما تلقاو هاد الصوالح هكا رخاص، les shorts هكا كاين شبعه تاع 50,000 وشابين، ال qualité تاعهم مليحه. كاين شورت واحد اخر تاني، هذا جاي في blanc cassé، aucune idée على le prix. هذا مدته لي اختي، هذا شراتو مشراقه. Le prix نسقسيها ونكتب لكم في la barre d'infos، sinon نسيت انا le prix تاعو. واخيرا هاد الشورت هذا ما كاش لي ما شافوش منه، وما شافوش منه، ما كاش لي ما شافوش. هذا يدير 80,000 partout. هذا العام اللي فات كان partout، كامل الحوانت من الطرف للطرف عندهم، كامل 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 كامل. جاي تاع الصيف، قماشو بارد وخفيف خفيف خفيف هايل. هذا 80,000 و normalement مازالهم دوكا officiel، مازالهم دوكا فيهم هكا الجياب، والقماش تاعهم خفيف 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 وبارد بزاف. هذا تاع صيف هايل. كاين هاد البيجامه تاني تاع الشورت من هاد بوتيك ايلا تاني، نسيت le prix، من بعد نشوفو نكتبه لكم. Voilà كيفاش جاية short، même هادي بزاف شابه ومليحه للصيف. بس فيهم même هذيك تاع العينين هذيك. Le prix من بعد نكتب لكم parce que نسيت. مخي يا مثقوب ما نشد فيه والو. ان شاء الله ما تكونش la voix تاعي ناقصه بزاف، انا هكا كي نكون عيانه la voix تروح كامل، تروح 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 وتخليني. كاين هاد التريكو هذا تاع Calvin Klein، شريتو 50,000 normalement، 50,000 50,000 50,000 60,000 هكا. كاين تريكو هذا اللي هبلت عليه parce que مهبوله. هذا شريته من عند خويا يبيع تريكو تاع رجال، غير شفتو la couleur تاعو عجبتني بزاف. دوك راني بينو بين نلبسو انا ولا مدهولو هو يلبسو، والله ما على بالي. كي نتزوج تبان نلبسو انا ولا يلبسو راجلي، والله ما على بالي. هذا impossible مدهولو، هذا ليا تاعي la taille L جبتو. يتلبس large هكا يجي طايح ولا غير هايل. مرة على مرة ضربوا طله في الحوان تاع الرجال، يعجبوكم حاجات تشروهم. كاين ثاني هاد les robes هادو 20,000 ولا 25,000، ما تخلعوش، 20,000 ولا 25,000. هادو بزاف خفاف خفاف خفاف، هادو غير الرقاد parce que جبت منهم 4 كيما هادي، شوفوا transparente تجي كامل alors تبين. هذه غير الرقاد، هذه la couleur تاعها بزاف عجبتني بزاف. كاين هذه ثاني جاية miel مع ال marron، هذه قماشها بارد شباب على القماش تاع الاولانية. هذه ماشي transparente، هذه ماشي كيما الاولانية، هذه مليحة تلبسيها ما تبينش. En tout cas هادو قصار وخفاف ملاح غير الركاد. جبت منهم normalement 4 موديل. كاين هاد الموديل ثاني كانت مقلوبة، راني نعاود نقلب فيها. هذه transparente كيما الاولانية، ما قماشهم بزاف بارد مليح الليل هايل. وكاين هذه voilà كيفاش تجي، نصها fleur ونصها جاي في اسمها هذيك la couleur crevette. Voilà كيما هذه كنت شريتها مقلعه 100,000. هاد la robe هايلة، تجي طويلة، تجي تحت الركبة، فيها هاد الجياب هنايا، قماشها شباب demi-manches مليحة للصيف. كاين هاد la robe تاني جاية الغوج تاعها شباب، مش عارفه علاش يبان هكا في الفيديو، جاي rouge بال gris. هذه ثاني شابه وتجي عند الركبة. انا كنت شريت في منها في ال bleu nuit، هاي ليك تاعي bleu nuit بال rose، واختي كانت شرات ال rouge بال gris mais مدتها لي. Voilà ال rouge dommage la couleur تاعها ماهيش تبان، en tout cas la couleur تاعها بزاف شابه. هادو 100,000 normalement، 100,000 120,000، وقماشهم بارد. كاين هاد la robe ثاني شحال دير ومنين وما على باليش، normalement شراتها اختي ثاني مشراكه مع داك ال short parce que هي اللي مدتها لي، هذه ماشي تاعي هي مدتها لي. وقيله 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 شراتها 80,000، جاية في ال bleu nuit. هذه ثاني بزاف هايلة، وشنو قماشها جاي شوية سخون ماشي كيما هذوك الاولانيين. البنات نحبسوا هنا la vidéo parce que لو كان نكملها كامل تجيني واحد 20 minutes ما تجي تطلع لي في اليوتيوب نكون هبلت خلاص. Alors نتلاقاو في la prochaine vidéo ندير لكم فيها deuxième partie ان شاء الله. اذا عجبتكم هاد la vidéo ما تنساوليش j'aime، commentaire، واللي مازال ما اشتركتش في القناة تشترك في القناه. هذا ما كان، تهلاو في روحتكم، à la prochaine ان شاء الله، سلام.